السلام عليكم. اليوم جبت لكم فيديو جديد على صفاء حبيركو. المهم ما تنسوناش بلايكات والاشتراك في القناة عافاكم. المهم صفاء حبيركو خصكم تشوفوا ال ménage ديالها مع ولادها. نقول ويلي يا اختي العين مرضت، ويلي اختي ولادي مرضوا لي العين، ويلي مساكن ما كيهزوش راسهم العين. Je ne suis pas comme ça du tout. Oui, bébé, 10. Les amours, ça va؟ اش اخباركم؟ J'espère que vous وليداتك تبارك الله كيشبهوا ليك. شنو بغيت نقول لكم؟ واحد الحاجه، شكون بحالي من مور الولادة كيضروني عظامي partout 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 partout، ظهري بزاف، جنابي، surtout فاش كنفيق من النعاس. عرفتو كنفيق من النعاس جنابي ما قادراش نتحرك، وليت الا حنيت ما تنقدرش نطلع داري هكا بالزربه. Je galère. كتافي كيضروني، جنابي كيضروني، قدام ديال رجلي كيضروني، رجلي كيضروني. الحمد لله. زعما ما عرفتش واش هذا الشيء تيجي من مور l'accouchement. كل واحد شنو تيقول لي. كاين اللي كيقول لي لا راه خاصك تبقاي تمشي للحمام، ديك السخونيه، عظامك خاصهم يتجمعوا، عظامك باقي محلولين. وهي ما عرفتش، قولوا لي. خصك تمشي للحمام تكمدي عظيماتك، راه مزيان بعد الولاده. ما حسيتش بهذا الشيء ولكن دابا vraiment حسيت بها. بقيتي فيا. Merci beaucoup الناس البارح اللي قالوا لي غالي كيشبه لي. عرفتي فرحتوني، مت بالضحك، مت بالضحك، parce que مهدي قال لك هو ولادو كاملين كيشبهوا ليه. ايوا راكم عارفين les papas، وانا تنقول لولادي تيشبهوا ليا بالعاني. Sinon واحد le sujet اللي بغيت نهضر عليه معاكم، à chaque fois je partage معاكم les enfants، الله يحفظهم، بزاف ديال الناس كيعجبهم الحال bien sûr، وبزاف ديال الناس تيقولوا لي لا العين وداك الشيء. انا كنامن بالعين مذكورة في القران و tout ce que vous voulez، mais je ne suis pas le genre de personne اللي كنبقى ندخلها لراسي بزاف. زعما ما نقدرش، je ne peux pas me priver de beaucoup de choses باش نقول لا حق العين. انا عايشه حياتي tranquille، je suis une personne qui est très spontanée، اللي كاينه كنقولها، اللي ما كايناش ما تنقولهاش. Et انا شحال ما خبيت عليكم ولادي ما نبينهمش، ولا نهار غادي نكون خارجه وغادي يشوفهم شي حد راه غادي يصورهم ويبارطاجيهم. Donc ديك الساعة انا je ne peux pas نقول للناس لا عافاكم ما تبارطاجيهمش، je ne peux pas نحكم الناس. Du coup donc je préfère انا نبارطاجي وليداتي ب des photos زوينين. Et vu que je partage toute ma vie معاكم من نهار تزوج، من قبل ما نتزوج كاع وانتم تعرفوني، donc انا مازال غادي نزيد نبارطاجيهم معاكم. Et كيف ما كنبارطاجي معاكم الصغيرة نبارطاجي معاكم حتى الكبيره، حياتي كاملة كتعرفوها. Et voilà، الحافظ الله، ربي اللي كيحفظنا وربي اللي كيعطينا وربي اللي كيحيد لينا. وليداتنا تندعيو معاهم وكنقراو عليهم القران وكنرقيوهم، الله يحفظنا وينجينا كاملين ويحفظ لينا وليداتنا. وتبارك الله à chaque fois je partage une photo ديال les enfants زعما كنشوف que des messages زوينين، الله يحفظهم، ما شاء الله عليهم. زعما نتوما الله يحفظكم، ما شاء الله عليكم كاملين. وكما قلت لكم الحافظ الله، انا كنشوف الحياة بهذه الطريقة هذه، زعما de cette manière. ما نقدرش نبقى حاضيه راسي ولا راجلي ولا ولادي ولا هذا، mais فاش تكون شي تصويره زوينة تنقول pourquoi pas. Donc بالعكس، نتوما دعيو معاهم، قولوا ربي يحفظهم وربي يعطيني عليهم العوين ويقدرني عليهم et c'est tout. Mais sinon زعما ما تنعزش فيكم وليداتي ولا اي حاجه. Bien sûr كاينين شي حوايج اللي ما كيتبارطاجاوش، ولكن بحال هكا الوليدات وداك الشيء راه ربي اللي حافظهم، والله ربي اللي حافظهم، وداك الشيء غير اسباب. الا كانت كتجي شي حاجة من عند الله راه ربي اللي كيصيفطها، ماشي العبد. العين c'est vrai علينا حق، ولكن انا تنبارطاجيهم. انا دايرة بحال هكا، je ne peux pas نبقى نتخبع، je ne suis pas comme ça. والله تا مهدي ما دايرش بحال هكا وما تنهضرش بالعين بزاف، même بحال دابا مع صحاباتي وداك الشيء، ولا نبقى نقول ويلي يا اختي العين مرضت، ويلي اختي ولادي مرضوا لي العين، ويلي مساكن ما كيهزوش راسهم العين. Je ne suis pas comme ça du tout. كنبقى نشوف شي ناس كيهضروا على العين بزاف، je les respecte، انا je respecte les mamans اللي مبغاوش يبينوا ولادهم، هذاك c'est un choix، انا هذا c'est un choix و j'espère يكون حتى هو respecté من طرفكم. عارف راسك شحال عزيز؟ C'est qui mon copain؟ C'est qui الحبيب ديالي؟ C'est qui؟ شكون mon amour؟ Non, non. Non non، انت bébé، انت bébé qui؟ Bébé ايو. كيقول لي انا bébé ايو، maman moi bébé ايو. Bébé ايو عزيز وغالي وحبيب، وكل واحد وبلاصتو. قسما بالله، سبحان الله العظيم، les enfants كل واحد وبلاصتو. ونيليا الخانزه حتى هي مع بنيتها بوحدها تتحمق، عزيزه. وهذا عزيز وغالي، بلاصتو بوحدها حتى هو غالي، راه كينعس معايا مسكين.